driver behind China's economic rise is its massive network of factories, and it is the world's factory. واحدة من الإشكالات اللي حصلت في الاقتصاد العالمي in the world economy, in the global economy, is that the Chinese factories had to close down. المصانع الصينية اضطرت تغلق. ليه؟ لأنه they had to maintain social distancing. يعني كان لازم عليهم هم يلتزموا بمسألة التجافي الاجتماعي. لو تتذكروا قلنا أحسن نقول تجافي بدل ما نقول تباعد، لأن التباعد دي زي كأنك أنت تبعد الحاجات من بعض، لكن إحنا بنتكلم أنك تبعد الحاجات من بعض، إنك وتبعد الناس من الحاجات والحاجات من الناس، إنما تبعد الناس من الناس. يقول لك ما تلمس، ما بعرف لك الباب، ما تلمس كده، وما تلمس زول بنفس المستوى. Okay, so as a result of the social distancing policy بسبب أو نتيجة لتنفيذ سياسة التجافي الاجتماعي أو الإنساني social distancing, China had to disrupt يقطع، يوقف، بالدارجة يلخبط. يعني China had to disrupt its massive network of factories. Massive network of factories. massive معناه ضخم كبير. network شبكة، يعني الصين عندها شبكة ضخمة من المصانع اللي بتصنع للعالم. يعني الصين هي the world's factory. China is the world's factory. ده كله يعني تأثر بالكورونا فيروس، كله تأثر بالكورونا فيروس، والنتيجة أنه يعني الاقتصاد العالمي توقف. الصادرات اللي هي الاكسبورتس حقت الصين انخفضت، الاكسبورتس. والدول الثانية برضها الامبورتس حقتها انخفضت. فاللي بيطلع مننا كصادرات بيجيك انت كواردات، بتطلع مني الحاجات كاكسبورتس صادرات، وانت تستلمها كشنو؟ كواردات imports. ف the coronavirus has disrupted the global economy. global economy الاقتصاد الدولي. وطبعا ده كله بدخلنا في ظاهرة انتوا عارفينها كويس اسمها شنو؟ العولمة. globalization. globalization. لو الناس كانوا يفتكروها وانا ساكت الان بيقدروا يشوفوا انه فعلا في globalization، لانه العامل الصيني لما يقفل له المصنع ما ينتج، انت تقول والله الحاجه الفلانيه دي ما في. بينما انه زمان كله الناس كانوا بينتجوا براهم وكده يعني. لكن بعد ذاك جات مساله السبيشاليزيشن. specialize بمعنى شنو؟ يتخصص. طبعا في ايباي هنا نقول والله China is specialized in producing كذا. يعني الصين متخصصة في إنتاج كذا. أو نقول والله the Sudan is specialized in كذا. Sudan is specialized in مثلا producing gum Arabic مثلا producing gum Arabic. يعني السودان متخصص في إنتاج الصمغ العربي. أوكي. عمليا بقت الصين هي شنو؟ makes up 1/3 of the world economy. China makes up 1/3 of the world manufacturing. المانيفاكتشرنج هو الصناعة التحويلية. يعني الصين بتنتج ثلث الإنتاج العالمي من الصناعة التحويلية.
China makes up 1/3 of the world manufacturing, and it is the world's largest exporter. It is the world's largest exporter وهي أكبر مصدر في العالم. It is the world's largest exporter وهي أكبر مصدر في العالم. ده كله مربوط بالكورونا فيروس، ده كله تأثر لأنه social distancing بقى هو الأساس يعني في مكافحة الكورونا فيروس. طيب now we go here. جبال عرفنا أنه في أشياء كثيرة وضعتها ولاية نيويورك لمكافحة الكورونا فيروس، وده كان شفناه في الفيديو كليب السابق. Okay, in the previous video clip we have seen Andrew Cuomo, the New York governor's state, the New York state governor, saying that the infection rates have to decrease. Infection rates. قال إنه حالات الإصابة أو معدلات الإصابة مفروض تنقص. Infection قلنا هي العدوى، حالات العدوى بالكورونا فيروس مفروض شنو؟ تنقص والمعدلات تنقص. And there must be a consequential change. Consequential. You see here, you say consequential. The TI becomes sh. You say consequential change. Consequential. It's very long, but you can divide it into three parts. Con, this is one part. Then sequen, لحد هنا ممكن يكون ده this is another part. sequen لحد هنا. Okay, this is the third part. ودي ذاتها ممكن تبقى جزئين. The last part can be shell, consequential change. الناس في بعض الناس بيعانوا من نطق الكلمات الطويلة، ويوم من الأيام حنعمل يعني حصتين ثلاثة عن النطق، كيف ننطق بصورة جيدة يعني. وانتوا برضه الحياة اللي عايزينها ممكن ترسلوها في رسائل يعني. فبرضه قال إنه these systems work in coordination. السيستمز اللي هي الايكونوميك سيستمز، النظم الاقتصادية، مصانع إنتاج السيارات، مصانع إنتاج البلاستيك، ما بعرف مصانع إنتاج الورق، مصانع كل المصانع دي بتشتغل in coordination، تشتغل بصورة متناسقة، يعني في تنسيق بين كل الجهات المختلفة دي. They work in coordination، بتعمل بتناسق وبتنسيق. برضه هنا دي كلمة طويلة كو ماشي كو اوكي. برضه ممكن تقول كو لو حبيت كو. في ناس بينطقوا في ناس ما بينطقوها. دي أخيرا نيشن، coordination اللي هي شنو؟ التنسيق. أنا دائما بذكركم إنه أنا بسجل المواد دي قاعد أخدها في الصفحة بتاعتنا أو صفحاتنا الثلاثة على الفيسبوك والصفحة بتاعتنا على اليوتيوب. أوكي؟ يعني all the recordings are stored in our free Facebook accounts and in our YouTube account. And he said also federal support is needed. Federal support أو الفederal support هو شنو؟ الدعم أو الإسناد الاتحادي، معناه إنه الحكومة الاتحادية لازم تسندهم. And there must be a smart legislation. هنا برضه دي كلمة شوية طويلة. ممكن نقسمها نصين. Legislation. Okay, a smart legislation and federal support are needed.
لا بد من الدعم والإسناد الاتحادي من الحكومة الاتحادية، ولا بد أيضا من ال- آه، التشريعات الذكية، يعني تطلع قوانين ذكية تسمح بأنه الفيروس ما ينتشر ثاني. Okay. In this slide, okay, as you can see, again, supply chains are very important. Okay. وتكلمنا قبل للناس اللي ما كانوا معانا، تكلمنا عن الجلوباليزيشن، تكلمنا عن السبيشاليزيشن. كويس. وهنا نمشي ل the next slide لأنه الجزء ده قلناه كله. قلنا globalization made supply chains so deeply interconnected. نقولها مع بعض. Globalization made supply chains so deeply interconnected. Okay. Again, قلنا whenever we find a big long word, we can cut it into parts. This one, you can cut it into glow. This can be one part. Then lie لحد هنا. This is a second part. And the last part is zation. Globalization. حسب قدرتك، يعني ممكن تقطعها انت بطريقه مختلفه شويه، لكن في النهايه don't feel afraid، ما تخاف من الكلمات الطويله، يعني دي طريقه نتعود بها او نعود بها انفسنا على انه نحن we read long big words. Okay. So globalization made supply chains so deeply interconnected، يعني العولمه جعلت سلاسل الإمداد متداخلة ومعتمدة على بعضها البعض بشدة. ديبلي هنا بعمق، لكن يعني المعنى أنها بشدة. يعني الصين بتعتمد على غيرها من الدول في الإنتاج بتاعها. أمريكا تعتمد على غيرها من الدول في الإنتاج بتاعها. All these countries are interconnected and interdependent. دي الكلمة الأهم. interdependent. في ناس منكم ممكن يقولوا شنو الكلمات اللي احنا دايرينها دي كلها طويلة كده ليه؟ والله دي زي ما بيقولوا اللغة يعني اللي قدامنا يعني، فما في بديل غير انه الواحد يتعامل معها. انت ده جزء، دي ده جزء، او ممكن لحد هنا نقول depend. انت depend، والاخير الجزء الاخير dent. You can cut it into different parts. For every part will be representing part of the word, of course. And finally, we'll say interdependent. Dependent, it comes from depend. Depend بمعنى شنو؟ يعتمد. Sorry, depend يعتمد على. والله نقول إن فلان ده you can depend on him، ممكن تعتمد عليه، أو you can rely on this person. rely on يعني يعتمد على أيضا. أوكي. لكن بقت الدول بتعتمد على بعضها البعض. countries have become interdependent. interdependent. طيب برضو هنا عندنا when there are issues in China's economy, they are felt across the globe. اللي هو ده شرح للفكرة الفوق دي، إن الدول بقت معتمدة على بعض البعض. ف when there are issues بمعنى مشاكل. لما تقع أو تحصل مشاكل في مكان ما أو تحديدا في الصين، أوكي، فبنلقى إنه نحن
يعني زي ما بيقولوا المشاكل دي تنعكس على دولة ثانية. When there are issues in China's economy، عندما تكون هنالك مشاكل في الاقتصاد الصيني China's economy، there are or sorry they are felt sorry they اللي هي راجعة على شنو؟ للissues. فهذه يحس بها. أنا حاولت أترجمها ترجمة حرفية أوكي كجزء أول يعني يحس بها أو يشعر بها across the globe. يعني الإيشوز دي أو المشاكل دي بتاعت الصين الناس حتحسها عبر العالم across the globe اللي هو شنو؟ العالم. ومنها الناس اشتقوا globalization. you see globe and global معناها عالمي. في علم الجغرافيا بيقولوا يستخدموا كلمة جلوب دي عشان يقصدوا بها الكرة الأرضية. the globe هو الكرة الأرضية. والحاجة الجلوبال هي الحاجة اللي بتنتمي للكرة الأرضية للعالم يعني. فمنها عملوا فعل اللي هو globalize يعولم. يقول لك the globalization of technology عولمة التقنية. the globalization of terror عولمة الإرهاب. the globalization of scientific research عولمة البحث العلمي. والناس بيقوا يعولموا أي حاجة الموسيقى ما بعرف لك شنو أي حاجة. أوكي فهنا عندنا إنه هم بيقولوا إنه when there are issues in China's economy they are felt across the globe. لما تكون في مشاكل في اقتصاد الصين فهذه المشاكل يشعر بها الناس في من عبر العالم. اوكي Wuhan the epicenter of the virus was sealed off. كلنا عارفين انه ووهان كانت هي مركز انطلاق هذه الجائحة. يعني المركز الذي انطلقت منه الجائحة كان هو ووهان. It was Wuhan was the epicenter. مركز الانطلاق. اوكي الذي انطلقت منه هذه الجائحة كان هو ووهان. ف it is the epicenter of the virus. المكان الذي انطلقت منه هذه الفيروسات. So China has sealed off. seal بمعنى ختم. لكن seal off بمعنى انه يقفل يغلق. السلطات الصينية the Chinese authorities have sealed Wuhan off أغلقتها بالكامل عزلتها من العالم. ده كله عشان الفيروس ما ينتشر. اوكي قلنا flattening the curve معناه شنو؟ الناس يقللوا عدد الحالات the number of confirmed cases أو the infected people الناس المصابين infected cases or people أو confirmed cases برضو بيتكلموا الناس عن الحالات المؤكدة. okay the infected people هم الناس المصابين confirmed cases أو هي الحالات المؤكدة. دي العبارتين يعني بيهم حاجة واحدة الناس المصابين يعني. okay so the number of cases should go down. عدد الحالات يجب أن ينقص. اوكي ولما ينقص ولفترة طويلة معقولة لمدة أسبوعين for 2 weeks بانتظام يكون في نقصان مستمر أو استقرار. في الحالة دي بيقول لك this is a flattening of the curve. flattening اللي هو شنو؟ تسطيح. يعني المنحنى ده بعد ما كان ماشي طاير لفوق كده بقى شنو؟ ماشي كده لو شايفيني يعني كان عامل كده بعد ذاك بدأ it started to flat بدأ يبقى flat. في الأول كان كده then it started to
flatten. في ناس يقول لك it started to plateau برضه شنو؟ يبقى شنو زي منظره زي منظر الهضبة. الهضبة من بعيد لو عينت لها بتلقاها هي قطعة من الأرض ممتدة على مئات الكيلومترات آلاف الكيلومترات، كويس، وبمستوى واحد لكن كلها مرتفعة، كويس. فبرضه بيستخدموا العبارة دي plateauing the curve. الكيرف هو المنحنى. طيب then هنا we have just a minute uh, excuse me, where is my okay, yes. قلنا China mandated factory shutdowns. يعني شنو الكلام ده؟ الكلام ده معناه انه when the crisis happened، عندما وقعت الأزمة في الصين، فالحكومة الصينية has mandated the local authorities. local authorities اللي هي السلطات المحلية. local authorities. Okay. The Chinese government has mandated. to mandate بمعنى شنو؟ يفوض. يعني الحكومة الصينية فوضت السلطات المحلية the local authorities عندها هناك to go for factory shutdowns. ده هو جاب الانخفاض في الإنتاج الاقتصادي الدولي. يعني الفاكتوري شت داونز اللي هو إغلاق المصانع across most of its provinces. province هي المحافظات. يعني في معظم المحافظات الصينية سمح بشنو؟ إغلاق المصانع. بدأت ترجع هسه، يعني هسه هم they are reopening. قبل شفنا في الجزء اللي بديناه قبل الناس اللي تأخروا we spoke about the reopening of the economy. reopening the economies اللي هو دخلنا موضوعنا بتاع الليلة. reopening the economies إعادة فتح ما يسمى بالاقتصادات. فهنا إلى إنه عندنا Hyundai had to suspend production in February after not receiving parts it usually gets from China. ده مظهر ثاني مظاهر العولمة. شركة هيونداي اضطرت to suspend تعلق الإنتاج in February production والإنتاج in February في فبراير الماضي after not receiving بعد ما قدرت تستلم قطع السبيرات اللي عادة تستلمها من الصين لصناعة موتوراتها بتاعت شركة هيونداي. دي هي الجلوباليزيشن اللي بنتكلم عنها. Another phase of globalization وجه آخر من وجوه العولمة Apple designs and sells the iPhone. شركة أبل تصمم الآيفون وتبيعه but does not manufacture its components. دي حاجة معظم الناس ما عارفينها، لكنها لا تصنع مكونات اسمه ايه ده الهاتف بتاعه. بتصنع وين؟ في الصين. الهاتف الايفون ده امريكي زي ما عارفين، لكن the iPhone components المكونات حقته بطنه يعني بتشيلها شركة ايفون بالكامل بتوديها للصين تقول لها اصنعي لنا المكونات دي وتشيلها بتمشي تبيعها في العالم كله. اكيد عشان تحقق ارباح اعلى، لانه تكلفة التصنيع في الصين ارخص لها من امريكا. اوكي، فنقراها ثاني. Apple designs and sells the iPhone but does not manufacture its components. يعني هي تصمم وتبيع الايفون لكنها لا تصنع مكوناته، مش لانها ما بتعرف، هي صممت، هي عارفه كويس، لكن التكلفه اعلى. اوكي، نمشي to see the next slide.
It relies on a complex web of facilities through the world to source its parts, with a heavy reliance on China. اللي دي شنو؟ ايفون، شركة ابل. It relies تعتمد on a complex web الشبكة، شبكة مركبة معقدة of facilities، مرافق أو معينات أو مناطق بتاعت إنتاج through the world، عبر العالم to source its parts، عشان تحصل على الأجزاء بتاعت المكونة لمنتجاتها with a heavy reliance on China. Heavy reliance معناها اعتماد شديد جدا على الصين. م? طيب. Apple announced that sales are expected to fall short of target. Apple أعلنت that sales، أن المبيعات يتوقع أن تنقص، أن تنخفض to fall. Okay. Short of target يعني تنخفض من الهدف اللي هم خاطينه كل سنة بيحطوا هم تارجت يصلوه، تارجت اللي هو الهدف، لكن متوقع أنه السنة دي أنهم لا يحققوا نفس الهدف من الإنتاج طبعا. The hysteria around coronavirus has made investors nervous. The hysteria طبعا عارفينها around coronavirus، حول الكورونا has made investors هم المستثمرين nervous، يعني الحاجة دي خلت الكورونا والهستيريا دي خلت المستثمرين عصبيين جدا. The US and Canadian central banks have slashed by 0.5% in response. Have been slashed. The US and Canadian central banks have have slashed, not have been slashed, have slashed interest rates by 0.5% in response to mounting economic concerns. البنوك الأمريكية والكندية المركزية طبعا خفضت سعر الفائدة interest rates slash يعني يخفض by 0.5% بنسبة 0.5% استجابة in response to mounting economic concerns. mounting معناه متصاعد. economic concerns اللي هي شنو؟ المخاوف الاقتصادية، القلق الاقتصادي. As a result of this they had to reduce the interest rate. The global growth could be cut in half to 1.5% by 2021. half اللي هو نص، يعني نسبة نص في المئة، ما بين نص في المئة إلى 1.5%. global growth اللي هو معدل النمو العالمي. global growth could be cut in half to 1.5% by 2021. يعني لما تيجي 2021 النسبة دي حتنخفض في النمو العالمي، وهي حتكون مؤثرة جدا لأنها حتكون تريليونات من الأموال. In order for a recession to happen, coronavirus would have to reach pandemic levels. الكلام ده احنا جبناه متأخر شوية، لكن كان ممكن نقوله في الأول، اللي هو إنه عشان ما نصل حالة الكساد الدولي ده، recession اللي هو الكساد، المنتجات كثيرة والقروش بسيطة، كويس؟ الناس ما تقدر تشتري، ده بسموه recession. In order for recession to happen، يعني عشان ما كان يحصل كساد عالمي، coronavirus would have to reach pandemic levels. كان لازم الكورونا دي تصل مستوى الجائحة.
ده بيرجعنا للكلام البدري اللي قلناه انه بانديميك تختلف عن انديميك. انديميك هي حاجة متوطنة في مكان معين، اما بانديميك هي تخرج من موطن معين لتعم العالم. عشان كده بسموها شنو؟ بانديميك. وده السر بتاع كلمة جائحة. الناس اللي بيسمعوها بيفتكروا انه الناس دي قاطعيننا ساكت، لا، دي جاية من منظمة الصحة العالمية from the World Health Organization. انه الحاجة اللي بتعم العالم بيسموها جائحة باللغة العربية، والانجليزي بيقول عليها pandemic. It is early to predict. الحالة اللي احنا فيها دي this global economic status، الحالة بتاعت الاقتصاد الدولي اللي احنا فيها دي global economic status دي لسه يصعب التنبؤ بها كلها. global economic status يعني الحالة بتاعت الاقتصاد الدولي دي اللي احنا فيها دي وضعها شنو النهائي لسه ما ظاهر ويصعب التنبؤ به. It depends on whether consumers start to change their spending behaviors أو behavior based on that fear. والجاي ده what will happen in the future will depend it اللي الحاجة بنتكلم عنها دي it depends تعتمد on whether consumers start to change their spending behavior. يعني تعتمد على أن المستهلكين consumers اللي هم المستهلكين consumers start to change their spending behavior. سلوكهم في الإنفاق spending اللي هو الإنفاق، يعني سلوك الناس في الإنفاق هو اللي حيغير فيما يجري اعتمادا based on the fear أو that fear، اعتمادا على ذلك الخوف. أوكي. طيب نحن عندنا حوالي دقيقة ونص فضلت لنا يا إخواننا، وبعد ذاك هنضيف. فالمادة اللي نحن استعرضناها من قبل لحد هسه هي كلها موجودة قدامكم، وهي مسجلة هتلقوها في حساباتنا الثلاثة on the Facebook account and on YouTube. طيب قبل ما نتفارق، أنا عارف إنه المفروض نحن نتناقش، قبل تناقشنا في جزء الناس اللي ما كانوا معانا، وعشان نحن نستفيد يكون كويس إنه نتلاقى كلنا في مواعيد ثابتة. فأنا شايف إنه أفضل ميعاد يكون الأحد الجاي، يكون عندنا وقت، والمادة دي كلها عندكم ممكن تجوا المرة الجاية، يعني زي ما نقولوا تناقشوها معانا كويس. رسل بأسماء حسابات في الفيسبوك. ده منو ده؟ دي ميسون مش كده ولا منو؟ Who is speaking؟ اوكي ميسون. اوكي I will send them يا ميسون. هرسل لك الناس التانيين دول عارفينهم، انت هرسلهم لك في الواتساب. فضلت لنا دقيقة كويس. خلاصة الموضوع انه انا بدعوكم برضو انه you share these videos، والمرة الجاية